11 شهر نقول راني مريضه ياك، بصح كي يجي رمضان ما نقولش راني مريضه، نبرة ننسى المرض تاعي وشن نعود نمشي وناشطه ونعود الصباح نقول يا ربي عندك لي يفوتني الحال. يما يقول لك تعبانة، نقول لهم مش تعبانة، خلوني نخدم، خلوني نخدم بعد مش ندي من الدنيا.